السلام عليكم متابعينا الغاليين، وصلنا قاعة مونستر جيم. أول ما حضرنا المطارة درسناها ثلج، يراد لنا power قبل التمرين، شراب طاقة. أحلى طاقة جتنا من شركة زيونة جروب، الراعي الرسمي لأبطال المنتخب الوطني، منتجات كيفن لوفرون الخط الذهبي. هذا power الكافيين مالته 400، يعني قلبك نار وشرار. هذا ال power scoop واحد، خليت ال scoop تدير عليه مي، شراد له مي مجرش، باع البطيل مدمع. هسه صار عندك power شقاقي. بما انه انت تمرينك طويل، يراد لك 3 ساعات، ساعة يراد لك او cardio، رفع الساق، رفع الجذع، طحن معده، لف جوانب وعضلتين، صدر و biceps، ظهر واكتاف ويا مثلث، رجل و triceps. فانت ذن العضلتين يراد لك مانع هدم واستشفاء عضلي، ما يفيدك غير الامينو مال من؟ ايضا مال شركة زيونه جروب، شركة ابلايت. هذا الامينو من شركة ابلايت، احماض امينيه BCAA و glutamine، مانع هدم واستشفاء عضلي للعضلات. هذا scoop حسب وزن اللاعب، وهذا scoop ثاني خنق، باع الخنق. هسه انت مسيطر، عندك طاقة وعندك احماض امينيه، تتمرن، تصعد درج، تصعد elliptical، تصعد bicycle، تدق اوزان، تاخذ او cardio، تاخذ super set. انت ما راح يصير عندك لا تعب بسبب ماخذ power، وايضا ما يصير عندك هدم، داقتك شمس، صاير عندك ازدحام، ما نايم زين من ساعات. انت ضامن الاستشفاء العضلي واحلى منتجات مع شركة يابلاس وكيفن لوفرون وابلايت ولوكسري من منتجات شركة زيونه جروب. هاي بيطقه. نتوكل على الله ونهجم على التمرين. واحلى منتج power من شركة زيونه جروب، كيفن لوفرون، وايضا الامينو من شركة زيونه جروب. حيا الله متابعينا، ونسال الله دوام العافية والصحة، ونحييكم من قاعة مونستر جيم. حيا الله كل متابعينا.